بارطاجيو تعيشوا، راح يهاجموا دوكا، راح يعتديو علينا جسديا. بارطاجيو le maximum، قناة الانيس، Eye on Palestine، اي صفحة. رانا نقول لكم راح يعتديو علينا جسديا. قالوا لنا يا تتحركوا يا نضربوكم. بارطاجيو بارطاجيو، نحتاجوا partage. بارطاجيو بارطاجيو تعيشوا، ما تخلوناش وحدنا. بارطاجيو. هذا هاهم حشدوا كامل العسكر تاعهم، قوات مكافحة الشغب راهم معولين يهجموا علينا. تعيشوا بارطاجيو. وضع كارثي جدا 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 ابعد الحدود، ما تتصورش كيفاش تعاملوا معنا الاخ محمد، ضربونا، جابوا البلطجيه بالاسلحة البيضاء. يا ودي واش نقول لك، يا ودي حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. دوك بعث لك فيديو، صدقني غير تعاملوا معنا اسوء معاملة، جابوا البلطجيه يضربوا بكل الاسلحة البيضاء، صدقني غير كانهم يضربوا في حيوانات، كانهم يضربوا في فوس، يخنقوه خنقوه، يضربوه بالشحوات ضربوه، المطرق خزوله، يا ودي يضربوا يلاوحوا فينا بالقراع بالحجره، داروا فينا الدير. لا حول ولا قوة الا بالله. واش نقول لك، دوكا نبعث لك فيديو.